سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانالي بيتسب كمي تخونو كل سلام اكزامير مسكن بوغني سلامي نسخاتكم ون ببزل لكم هو سلامنا اكزامير كبزحلكم بعلت ملو تسفاية نقعد معنا بشانالي بسلام مزاقهم كبرات حواتي نلو ما عنتي حيزلكم زمزاقهم فيديو خاعة كم تلمود على تاو شرفي بزأهلي معداقا أنا بزأهلي معداقا كمون بنا إثيوبيا بانكي إلوون بالعلم تنزل شرفاء ناقل البنك تاك أن من ينزل لو ما عنتي سنة 25 ويكعة جولاي كلتا زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوان ناي إنجليز باوند سترلينج كويت دينار يونايتد عرب إمارات درهم سعودي عرب ريال عمان ريال جوردان دينار بحرين دينار تركي ليري جبزي يمن وزت زول كرينا سنايز أنحيت لشانالي حدش تزهونكم سبسكرايب نبرزهونكم كعا لايك شير ناقوركم نخدت براتات عني بتحتنا يلاو كبرات حواتي لايك شير نتقور ليك عاكاو لبنا مسكن كيرك عبيت وايد معاري بمجمرة انريو ناي أمريكا دولار حد ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 230 حد قرشن 5 سنتيم كشرف كيلو 100 دولار 10 3 حد 250 يمزلو مالتي دولار بناي هاي بانكي 233 قرشن 6 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي أمريكا دولار 10 300 6 قرشن يمزلو مالتي دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 260 حد قرشن 20 سنتيم كشرف كيلو 100 دولار 10 حد 220 يخون له مالتيو قصيلنا نريو يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 249 قرشن 8 سنتيم كشرف كيلو 100 يورو 14 280 يمصلو يورو بناي وقاقن بانكي 254 قرشن 23 سنتيم كشرف كيلو 100 يورو 15,423 قرشن يمصلو مالتي يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت 209 قرشن 15 سنتيم كشرف كيلو 100 يورو 19,15 قرشن يمصلو مالتي بمقصال نريو ناي سويسرلاند فرانك حد ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 256 قرشن 95 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 15,695 قرشن يمصلو ناي سويسرلاند فرانك بناي وقاقن بانكي 267 قرشن 16 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 16,716 قرشن يمصلو مالتيو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت 303 قرشن 3 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي سويسرلاند فرانك 20,330 يمصلو مالتيو بمقصال نريو ناي كندا دولار حد ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 94 قرشن 25 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 9,415 قرشن يمصلو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 7 قرشن 85 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 9,785 قرشن يمصلو مالتيو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 218 قرشن 10 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 11,810 يمصلو قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار حد ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 83 قرشن 7 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 8,370 يمصلو مالتيو ناي أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 86 قرشن 55 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 8,655 قرشن يمصلو مالتيو أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 206 قرشن 15 سنتيم كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 10,615 قرشن يمصلو مالتيو قصيلنا نريو ناي تشاينا يوان
حد ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 17 قرش ناتو 59 سنتيمن كشرف كله 100 ناي تشاينا يوهان شحن 759 قرشن يمصلو مالتيو تشاينا يوهان بناي وغاغن بانكي 18 قرش ناتو 1 سنتيمن كشرف كله 100 ناي تشاينا يوهان شحن 861 قرشن يمصلو مالتيو تشاينا يوهان بنا إثيوبيا بلاك ماركت 22 قرش ناتو 4 سنتيمن كشرف كله 100 ناي تشاينا يوهان كلتا شحن كلتا 140 يمصلو مالتيو قصيلنا نريو ناي انجليز باوند سترلينج حد ناي انجليز باوند سترلينج بنا إثيوبيا نقد بانكي 274 قرش 46 سنتيمن كشرف كله 100 باوند سترلينج 17440 قرش يمصلو باوند بناي وغاغن بانكي 283 قرش 16 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 18316 قرش يمصلو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت 321 قرش نطوي 36 سنتيمن كشرف كله 100 باوند 22,136 قرش يمصلو مالتيو دق عبيت واي معريس كاب حزي كنريو زنحنا ناي اوروبا هاجرات يمثل نيرو قصيلنا نريو خاني ناي عرب هاجرات يكون كم ناي عرب هاجر قدمنا نريو اتا بعالمنا قداماي درجه سريعه تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار قدمي ناي كويت دينار مسغارنا لايك شير مغباركم ارغاغصو لايك ور لايك رات حواتي لايك نعخاتكم منم اي تخفلنا لايك يولنم تاي لايك زيت كور كرات حواتي اشي حد ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 528 قرش 15 سنتيمن كشرف كله 100 ناي كويت دينار 52,815 قرش يمصلو مسنايت مالك ورادر كله كل قرش انا شارينا نيو مالتيو كن دما يقنسللهم بعد كي تزانقع مالتيو قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعا ناي دبي درهم حد ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 35 قرش نزي 8 سنتيمن كشرف كله شحناي دبي درهم 35 قرش يمصلو مالتيو ناي دبي درهم بناي وغاغن بانكي يقرتا ناي دبي درهم بناي جلوبال بانكي 36 قرش نطوي 35 سنتيمن كشرف كله شحناي دبي درهم 36 قرش يمصلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت 43 قرش نطوي 82 سنتيمن كشرف كله شحناي دبي درهم 43 قرش يمصلو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعود عرب ريال حد ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 35 قرش 05 سنتيمن كشرف كله شحناي سعود عرب ريال 35 قرش يمصلو مالتيو ناي سعود عرب ريال بناي أمهارا بانكي 36 قرش 15 سنتيمن كشرف كله شحناي سعود عرب ريال 36 قرش يمصلو مالتيو ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعب حوالي 42 قرش 9 سنتيمن كشرف كله شحناي سعود عرب ريال 42 قرش يمصلو مسنايت مالك هو دادر كله كباب 15 سنتيم قلنا شارينا نيو مالتيو بمقصال نريو ناي اومان ريال حد ناي اومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت 419 قرش نطوي 0 سنتيمن كشرف كله 100 ناي اومان ريال 41,900 قرش يمصلو مالتيو قصيلنا نريو ناي جوردان دينار حد ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 327 قرش نطوي 30 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جوردان دينار 22,730 يمصلو مالتيو قصيلنا نريو ناي بحرين دينار حد ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 426 قرش نطوي 9 سنتيمن كشرف كله 100 ناي بحرين دينار 42,690 يمصلو مالتيو قصيلنا نريو ناي تركي ليري حد ناي تركي ليري بناي إثيوبيا بلاك ماركت 4 قرش 03 سنتيمن كشرف كله 100 ناي تركي ليري 403 يمصلو مالتيو بمقصال نريو ناي جبسي إيجيبتيشن باوند حد ناي جبسي إيجيبتيشن باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت 3 قرش 23 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جبس باوند 323 قرش يمصلو مالتيو بمقصال نريو ناي يمن ريال
حد ናይ የመን ሪያል ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት 0.63 ሳንቲም ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ የመን ሪያል 63 ቅርሺ ብቻ ይመጸለ ማለት እዩ ክብራት ሕዋተይ ሎማዓንቲ ሰነ 25 ወይ ከዓ ጁላይ 2 ብብላክ ማርኬት ኮነ ብናይ ኢትዮጵያ ንግድ ባንኪ ከምኡውን ብናይ ግል ባንክታት ከምዚ ተንዝላዕላ ግል ባንክታት ከምዚ ይመስል ነይሩ ማለት እዩ ክብራት ሕዋተይ ንስኹም ከ ብክንደይ ተሽርፈለኹም ወይ ከዓኒ كندي تحول لهم نزبل كم تخل جزاز لكم مالتي لك عبيد واي نسخاتكم كومنت حساب توهو حامريتها توهو مالتيو حزي كومنت مبزحة السبع إسرحة مشتني يزحول بالو إسرحة مشتن مالت بايزوي كندي مثلكم 4 شح مالتيو حزي شحريال كمك قالنا إسرحة مشتن حرخينو 4 شح مسألون بعسها 4 تخينخ عنيجي 4 كلتن شحي مسألون مالتي جن خون زلوا حزي كاب عسار 4 اسكاب عسار 4 نتبع 5 مالتيو إن كل جزء إذا حاولكم مع كومنت صحفهم تخارج سوون كابخاتكم ري بنتانكم هار هذا حد إني أحواتي منهم زي فلتخ عني بعسران شدشان زي مالس هذا سنشعتن شحدي هذا سنشومان تنشحي مسألون إن